هذا مو معنى نقول لك احنا انه كما يقولون حج للحسين. الحج واجب يا حبيبي بالقرآن الكريم، الحج واجب. نحن اليوم أمام فكر متعصب متوغل في الجهل، يلقط ويل للمصلين. خلينا أكمل. لا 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 بس كافي. يريد ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، ما يريدها. لا إله، اسكت، يريد لا إله بس، بعد لا تكمل يا حبيبي. الحج واجب، وفي رواياتنا وكتبنا في كتبنا ومنشورة بالعالم كله، تقدر تراجع. يستحب أيضا لا سيما لمن يملك مالا أن يحج في كل عام. يجب على أهل الجدة، رواية عن المعصومين، الحج في كل عام. أهل الجدة يعني اللي عندهم أموال، مقراها بعضهم يجب عليه الجدة. ويستحب للمؤمن أن لا يترك الحج على الأقل 5 سنوات. اقرأ كتبنا شوية، صير موضوعي على كيفك، الصيح بعدين تعال. احنا هاي الكلام زين. أفضل يوم يوم عرفة. إلى الشهور، شهر رمضان، شهر رمضان المبارك، والنبي صلى الله عليه وآله حلها في آخر جمعة قال دعاؤكم فيه مستجاب. الآن احنا اليوم ما انحلت قضيتنا ما وصل الأمر إلينا، مشكلة بعد عالقة. مو معنى الله ما راح يحلها، الله راح يحلها. بعد يوم بعد يومين بعض الشباب يحدثني الله يحرسه ويرعى، يقول أنا زرت الحسين، كنت أوصيه، قلت ها ابني أنت بتزور الحسين، استجاب عنده الدعاء هناك. فتوفق راح صفر زيارة 40، وبعدين إجا قال لي شيخي 3 أمور طلبتها عند قبة الحسين كلها تحققت. زوجة أعطاني مسرور بها أنا، أيضا تخرجت من أرقى جامعة بالوطن هنا، وأيضا الحمد لله وظيفة على باب داري. زملائي كلهم ما توفقوا. أخذ المقابلة وقالوا لي يلا بعد أنت في مان الله. أنا وصلت للمقابلة قبلوني، كل ذلك ببركة سيد الشهداء. هو دعا عند سيد الشهداء في صفر، استجيب دعاء اليوم. فاحنا خلينا شوية، كل شيء في وقت زين، لا تستعجل. فدعاؤكم فيه مستجاب. هذا الذي يتكلم هو النبي الأعظم، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فمن أفضل الشهور شهر وين؟ شهر رمضان. زين، الأوقات وغير راح تناولها بالليلة القادمة. الآن راح أنتقل إلى شيء آخر وأختم المجلس، لأن بدأت في العدد التنازلي. إلى أن آخر ليلة بتصير محاضرتي 5 دقائق وبنزل شوية في التدرجات. ماكو؟ صلوا على محمد وآل محمد. آداب الدعاء، كيف ندعو الله تبارك وتعالى. من جملة الآداب، ونتناول غيرها إن شاء الله بالليلة المقبلة، عدم رفع الصوت. هذه قضية يكون نركز عليها. ليش؟ لأنك أنت الآن الناس ما يعرفون، دول اللي يطلعون على القنوات الفضائية منهم. هو يفكر كل من طلع على قناة فضائية سيد الأساتذة الخوئي العظيم مخرج الفقهاء والمجتهدين، كل ما يقوله هذا حق. فيمكن يشوف له واحد يقول للناس صوتك، ارفع وياي صوتك، ارفع وياي بعد، يقوم هذا شو يسوي؟ يعتقد المسكين على أن هذا العمل مشروع. ليش؟ لأن سمع على قناة. لا، هؤلاء الأحبة الذين يطلعون على القنوات مستويات، مستويات، فيهم واحد A، فيهم واحد B، في واحد C، في واحد D، مستويات. فأنت شوي لا تتعجل، ارجع إلى أهل الفكر من تطمئن بعلمهم.
رفع الصوت في الدعاء غير مشروع، ونهى عنه النبي صلى الله عليه وآله. نستعرض بعض الأدلة مرورا. الدليل الأول: النبي صلى الله عليه وآله لما دخل المدينة ودنوا من المدينة المنورة كبروا ودعوا الله ورفعوا أصواتهم. النبي التفت إليه قال: أيها الناس، إن الذين تدعونه ليس بغائب، موجود هو، ليس بغائب عنكم، ولا أنه أصم. شوف دقة النبي، لاحظوا دقة النبي. قال هو مو غايب حتى تصيح أنت تريد يطلع، ماكو. توقف على مكان، يعني الآن توقف على باب بعض المؤمنين تقوم تصيح، هسه ماكو داعي تصيح، اكو الآن أجهزة حديثة. سابقا يقوم يصيح، ماكو الهجزة هذه، يقول فلان يصيح بحيل، لين يجي مو غايب هذا. النبي يقول أنت الآن تدعونه مو غايب، وأيضا هو ليس أصم، هو أقرب إليكم من حبل الوريد، يسمعكم. الله الله، لا ترفعوا أصواتكم. هي الدليل الأول. الدليل الثاني قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. النبي من تريد كلمة يا وشواش، شوي شوي، كلمة بأدب. احنا الآن عندنا آداب للعلماء وضعوها بالكتب. يقول لك العالم كالشجرة، تراجعون هاي الروايات في مقدمة المعالم للشيخ حسن رحمه الله ابن الشهيد. لا ترفع صوتك على العالم، انت اعرف تتكلم مع من، صوتك لا ترفعه. أيضا عندما تخاطبه أجابك، ما أجابك روح. مثله كالشجرة، انتظر متى تسقط الثمار منها. لكن الآن تشوف لك عالم شيبة مسكين، واحد يصيح عليهم قدام الناس. ليش؟ نتيجة الأدب، نتيجة التعلم. كيف بالإمام المعصوم؟ نزور الإمام المعصوم نرفع أصواتنا عند أمير المؤمنين. شيء واحد أقول لك، هاي احفظ مني: إذا تريد زيارتك تقبل، عليك أن تعتقد أن الذي تزوره حي وليس ميت. وإذا علمت أن أمير المؤمنين حي وأهل البيت أحياء والنبي كذلك، بعدين نعرف عظمتهم شنو. فإذا لا ترفع صوتك، آية قرآنية هذه، لأن دولة كانوا ينادوه يصيحون: يا محمد أخرج يا محمد. الله أنزل القرآن قال: يا جماعة أنتم لا ترفعوا صوتكم عليه، هذا رسول الله، كلموا بهدوء. إذا كان الله ما يرضى أننا نرفع أصواتنا على النبي صلى الله عليه وآله، كيف نرفع أصواتنا عليه؟ الله من باب أولى. وأنا جالس مع الوجود الفيض المقدس، النفس الرحماني، الذات المقدسة الذي لا يحده حد ولا يستطيع أحد أن يصفه، وهو أقرب إلي، كيف أنا أصيح؟ وجالس في حضرته، أجلس إذن بخضوع، بتذلل، بخشوع، كما مر علينا في فلسفة الدعاء. الدعاء يعلمك منهجية التواضع أمام الله. فإذا رفع الصوت ما له داعي، سوء أدب. أنت ترفع صوتك وتحرك الناس يرفعوا أصواتهم، منين جبتها؟ منين؟ بيا كتاب، بيا آية، بيا قرآن. لكن ورد أنهم قل لهم: ارفعوا أصواتكم بالصلاة على محمد وآل محمد. صحيح؟ هذا نعم وارد. بل الرفع بالصوت أيضا بالصلاة يذهب النفاق. نحن ما نمشي بكيفنا يا جماعة،
شي يقولون أهل البيت؟ نمشي، خلاص انتهينا. ها شي يقولوا احنا نمشي، هم ما يفهمون. فأنت لا ترفع صوتك. ثم يقول الإمام الصادق الدليل الثالث واختم، وهنالك أدلة أخرى، يكفي اللبيب يكفي دليل واحد. ثم يقول الإمام: لقد مدح الله نبيه زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. شوف، يقول يجي مدح من الله تبارك وتعالى إلى هذا النبي العظيم، إلى هذا النبي العابد الزاهد. يا سبحان الله، زكريا كيف خرج من صلبه يحيى. اقرأ سيرتهم، غريب في المناجاة. يقول إمامنا الصادق عليه السلام، يقول الله مدح نبيه ليش؟ كان يخاطب الله بصوت خفيف. إذ نادى ربه نداء خفيا. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت. يعني شنو معناته؟ الصلاة هنا مراد الدعاء، الصلاة مرادها الدعاء. وإلا نحن في صلاة المغرب يستحب الإجهار، صلاة العشاء كذلك، اسماع المأمومين إذا كان إماما. فهنا ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت يعني الدعاء. فهاي آداب، إذا راعينا هالآداب الله ينظر إنه، مو ينظر لواحد يتعارك وياه. هو أسلوبنا الآن مو أسلوب حضاري. إذا أنت عندك قضية ويا إنسان على كيفك، مو صيح. كيف مع الله؟ عندك قضية على كيفك، شوية شوي شوي ناجي. ولذلك أنتم تقرؤون في مفاتيح الجنان، الله يرحم الشيخ عباس القمي، المناجات. شو معنى المناجات؟ يعني زي العابدين كان يتكلم شوية شوية مع الله، والله يسمعه ويقضي حاجته. ومن الآداب عنوان فقط إكماله الليلة القادمة، رفع اليدين. هاي إحنا اللي ما نعرف لها، شتفينا يا ذي النهيج ونحن في دعاء. رفع اليدين من الآداب. وأيضا هذه فيها لون من التواضع، لون من الخضوع. لا تمد يدك إلا لله، لا تقدي بالشارع. ولذلك دول اللي يضطرون يقدون دول ما عندهم إيمان، لأن لو عنده إيمان علم أن الله يرزقه. خلي مديده بالليل إلى الله، مو يوقف بالسوق يقدي، ما عنده إيمان. فعندما ترفع يديك، النبي رفع يديه حتى بان بياض إبطيه. في حال رفع يديه في حال الدعاء، لما نصب المولى أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رفع يديه وقال: اللهم والي من والاه. شوف، حتى بان بياض إبطيه. احنا نسمع اليوم مؤمن يقول اللهم والي من والاه، شتفينا يا دينا، تسمع ارفع ايدك. اللهم والي من والاه وعادي من عاداه.